اخيرا فيلم كريستوفر نولان الجديد نزل، وملحمة ذا اوديسي بقت موجودة في السينمات. فيلم من اكتر الافلام اللي الواحد كان مستنيها السنة دي. كل ده ممكن يكون بسبب الاخراج لكريستوفر نولان، او كمية الابطال اللي موجودة في الفيلم، او اصلا فكرة احداث الفيلم اللي بتتكلم عن الاوديسي والاحداث اللي كانت ما بعد حرب طروادة ورحلة الرجوع بقى للوطن من تاني. حقيقي الفيلم ده يعني مش قادرة اقول لكم التايم لاين عندي عامل ازاي. كل الناس بتتكلم عن الفيلم، وكل ده معداش بس عليه غير يومين 3. دخلت الفيلم اي ماكس حفلة 1:30 يوم السبت، والقاعة كانت كومبليت. ده ما يثبتش غير ان قد ايه الفيلم ده مرتقب، وقد ايه الناس فعلا عايزه تتفرج على الفيلم، وفي اي ماكس وفي اكتر مكان الناس في شاشه كبيره موجوده. وحقيقي الفيلم كان على قد هذه التوقعات. لما اخش الفيلم انا ما اعرفش عنه حاجات كتير في العموم. لما بينزل تريلرز ما بشوفهاش، ما بحاول ان انا ابعد عن القصه قدر الامكان، بحيث ان انا اخش واتفاجئ ومبقاش عندي انطباع مبدئي. فانا ما كنتش اعرف حاجه عن الاوديسي، ولا حتى اعرف الاحداث اللي كانت قبله، اللي هي كانت مثلا اكتر فيلم يعني كان جامد في الطرح بتاعه كان فيلم تروي. انا مش فاكره، ممكن اكون شفته وانا صغير وممكن اكون شفتوش اصلا. كل اللي حاولت اعرفه الحلقتين اللي نزلوا في الحضاره اللي بيتكلموا عن حرب الالياس، وكانوا مفيدين شويه في الفيلم تمام، بس انت عادي ممكن تخش تتفرج من غير ما تكون عارف اي احداث. اللي اقوله لك بقى دلوقتي دي حاجات لازم تبقى عارفها وانت بتتفرج على الفيلم. انا دخلت الفيلم وخلاص دلوقتي بقيت عارفها، فانت لازم تبقى عارفها وما تخافش، ما فيهاش اي حرق للاحداث. قانون زيوس او قانون زياس ده اتقال كتير قوي في الفيلم، وده بيتمثل في قانون الضيافه المقدسه. لازم الضيف اللي يجي لك تقدره وتحترمه وتكرمه، والا تبقى دي اهانه لزيوس. الأوليمب ده الجبل اللي بتسكنه الآلهة. حرب طروادة دي الحرب اللي قامت قبل أحداث الفيلم ب10 سنين. حصان طروادة دي حيلة عسكرية استخدموها الجنود علشان يكسبوا في حرب طروادة، وهتبقى واضحة ليك في الفيلم، وهم كمان شارحينها بشكل كويس جوه أحداث الفيلم. إيتاكا دي الجزيرة اللي قعد فيها أوديسيوس. هيليوس ده إله الشمس. هيديس هو حاكم العالم السفلي. بوسيدون هو إله البحر والزلازل. عشان كده هتلاقيهم في أحداث الفيلم خايفين منه قوي، لأن معظم أحداث الفيلم كانت بتدور جوه البحر. إوديسيوس اللي عمل دور مات ديمون ده طبعا هو ملك إيتاكا، وكده كده ده هيوضح لك مع أحداث الفيلم. السيرينات دول كده عاملين زي النداهة عندنا في مصر. دي مخلوقات بتنادي الناس في البحر وبيعملوا حاجة معينة، هتفهمها برضو في أحداث الفيلم. جامينون هو ملك أثينا وقائد جيوش الإغريق. كنت بقى عرفت الحاجات دي كلها وانت بتتفرج على الفيلم، مش هتحس ان في حاجة تايهة منك. وطبعا كعادة أفلام كريستوفر نولان التلاعب بالزمن والتنقل ما بين زمن لزمن أو وقت للتاني. وطبعا لازم تبقى حضرتك مذاكر فيزياء اعتقد، وتبقى عارف يعني ايه التايم لاين ده بيختلف عن التايم لاين التاني، لانه مش هيقول لك مثلا قبل 8 سنين ولا اثناء مش عارف ايه. لا بس انت تتفرج على فيلم كده كامل هتلاقي نفسك مره واحده البطل شعره ابيض ومره شعره ما ابيضش. افهم انت بقى يعني، ما متعود بقى على كل افلام كريستوفر نولان، فصباح الفل. الفيلم لازم يا جماعه يتشاف اي ماكس، لان طبعا كلنا شفنا الفيديوهات اللي كانت ما بين اللي هو الفريم يقصر الفريم يكبر، لازم تتفرج على شاشه عملاقه ومش عارف ايه وبتاع. ده ممكن ما يأثرش على تجربتك في السينما وانت بتتفرج على شاشة قليلة شوية، بس بجد فعلا هتحس بالمتعة الكبيرة لما تشوفها على شاشة أكبر، وهي طبعا شاشة الآي ماكس. الفيلم ده طبعا هيقش كل جوائز الأوسكار، وحاجز كده بالنسبة للناس كتير خلاص توب 3 توب 2 إن هو أفضل فيلم في السنة. معرفش إيه اللي ممكن يكون متخبلنا خلال ال5 شهور الجايين دول ممكن يكسبوا. ونقدر نقول ان كريستوفر نولان برضو ضمن الاوسكار الثانيه كافضل مخرج، اللي بقى لو دون 3 او اي فيلم كده عمل قنبله في الايام الجايه دي وممكن يخش راس براس مع كريستوفر. بعد ما خرجت من الفيلم ما بقتش عارف هل الفيلم ده يخش توب 3 لافلام نولان. بالنسبه لي اعتقد مش هعرف اجاوب على السؤال ده دلوقتي، لازم اتفرج على الفيلم مرات تانية علشان اقول الموضوع ده. بس اعتقد يعني لسه ما فيش حد قدر ان هو يكسب التوب 3: ذا دارك نايت، انسبشن، انترستيلر. بس خلينا نشوف. قول لي انت في التعليقات ايه افضل فيلم بالنسبه لك لكريستوفر نولان، وايه التوب 3 بتوعه. اداء الممثلين كان حلو قوي، خصوصا مات ديمون. برضو في ناس
دورهم ممكن يكون قليل في تايم لاين على ال3 ساعات، دورهم ممكن يكون قليل زي زندايا وفي ناس كتير، بس بجد فعلا هتحس ان كل واحد متسكن في دوره. في ناس كتيره كانوا ممثلين حلو، بس انا مات ديمون هو اكتر واحد كان معلق معايا، وفعلا مات ديمون تحس انه عامل الدور كده بقلبه قوي. في ناس كتير اعترضوا على ان هيلين اللي سبب اللي هي قامت عشانها الحرب هنا موجوده في الفيلم كصاحبه بشره سوداء. طبعا انا مش فارقه معايا الكلام ده بصراحه، برضو هم اختاروا حد كانت جميله وممكن يقوم عليها حروب، تمام مفيش اي مشكله، بس هو المفروض برضو زي ما انا ما سمعت ان الاحداث اللي مكتوبه في الروايه هي يعني بشرتها بيضه وهي اصلا بيضه ومش عارف ايه وبتاع، فانت ليه تغير حاجه زي دي يعني؟ بس تمام، انا ما فرقتش معايا بصراحه في الفيلم. في النهايه فيلم ذا اوديسي تجربه فريده هتعجبك لو انت دخلته سينما، خصوصا لو اي ماكس، وشايفه بصراحه الفيلم يستحق الضجه اللي هو عليها. بس كده ده كل عندي حلقه النهارده، كنت معاكم الشريف اشرف، دي قناه شيكوسات، اشوفكم ان شاء الله الفيديوهات الجايه، سلام.